عليكم. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارككم بواحد طارت كلاص. جيب بهذا الشكل هذا، عامله باني تحتانيه باني فوق الشوكولا، زوقتها بهاد الوريدات هادو. كل وريده على شكل، بهذا الشكل هذا. دابا الحراره يعني كلاص غير ما كيسيح، كيجي رائع هاد الكلاص هذا، رائع. كنتمنى يعجبكم هاد الكلاص، يعني ساهل ما فيه حتى شي حاجه صعيبه. كنتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وتجربوه وتكتبوا لي في كومونتير بلا جربته، يا ريت. واللي باقي ما ضغطش على الزر الاحمر يضغط لي على الزر الاحمر محبا، وبارطاجيو مع الاهل والاحباب باش يوصلكم دائما الجديد، باش تعم الفائده للجميع. نخليكم على الطريقه والمقادير. كنتمنى تتبعوا الطريقه دقه بدقه باش اي حاجه تجي مضبوطه. السلام عليكم. ندوزو الطريقه والمقادير ديال واحد طارد كلاص. عندي دابا هذه غير الطبقه الاولى، عندي 200 غرام ديال الشونتي بودره، وعندي نص لتر ديال الحليب. ندوزو دابا المرحله الاولانيه. الحليب ضروري خصو يكون بارد، كلشي يكون بارد. سمحوا لي الماكينه عندي خدامه، نسيتو خدمت دابا مكاينليش نوقفها. بسم الله. كيجينا بهذا الشكل. مبغيتش نخليها انا تخدم حسب اللابادوره عندي خدامه صدا بزاف. بهذا الشكل هذا غادي نجيب المول غادي نعملو فيه. هذا ساليت فيه. عملتلو ميكا غذائيه فوليزي باش غادي نخوي. خويده مثلو ميكا باش يجيني بسهوله نجبدو.
نعملو هيدا. باش كتصبر الفورمه ديالها. غادي نعمل فيها ان شاء الله سيدي ربي الحبيب جوج ديال الطبقات. نعملها في الفريغو كونجيلاتور تشبر لي راسها شويه باش نعمل فوق منها طبقه اخرى ثانيه. دابا من بعد ما عملت الطبقه الاولانيه ديال الكلاص في فريغو، عدلت هاد نعدل هاد السيليكون. غادي نعدل شي شكيلات د الوريدات في السيليكون باش غادي نزوق بهم. كنت بديت شنيا صعيب الامر حيت جاريين. شويه هيدا وشويه من هذا. خنوسخو هذا عاوتاني هيدا من الجناب. هذا عندي الليمون، هذا عندي ديال فرومبواز، هذا عندي ديال بيستاج، هذا عندي الفريسه. نبقاو ديك الساعه نكملو. نستمر هيدا ونتلاقاو فيما بعد. كيجيني على هاد الشكل هذا ملي كنعمروه كنبقاو نضربو هكا في ضربتو ما فيه كفايه باش عدلت حيت كيخرج. دابا غادي نعملو فريغو. ندوزو دابا نعدل الطبقه الثانيه ديال الكلاص. هذا غادي نعملو ديال كولاكاو، شونتي ديال كولاكاو. شونتي ديال الشوكولات. شوفوا ليه الحليب.
شري بارد. هذا فيديو كان عندي في الريكو. نركبهم نخدمو كيولي لنا خاطر كيزن على هاد الشكل هذا. دابا غادي نجبد اخرى غادي نعمل فوق منها. بعد ما جبت الفريغو غادي شويه بشويه، عمركم ما حيت وقعت لي الواقعه دائما غير شويه بشويه ووزعوه هكذا. شويه بشويه ونوزعوه باش ماشي يهودوا دقه وحده، يهودوا دقه وحده باش ما كيعملنا الحفره. هايدا غير بشويه بشويه. انا كنوصيكم باش حيت انا عندي انا حنا وقعت لي الواقعه، شبرت خويت هوديك شعفتي ديريكت من القاع. هي دابا انا وليت مشؤومه.